نقرأ. بقى اقرأ اسماء الحيوانات. حي يلا حيوانات. حي ما اسمك؟ هزة كم عمرك؟ إني كيف حالك؟ هنا شاطر. انت مبسوط حمزة؟ نعم شاطر. يلا نقرأ. بقى يلا. ديك ديك. جاجة دجاجة. ما صوت الدجاجة؟ بقى شاطر. كد هو ها شاطر. في مو شاطر. خذي وهذا بابا شاطر. شاطر. أحسن. شاطر. أخ هذه أخ أخ. بوت اخطبوط. أحسن. شاطر. طيب ششب سنجاب. معز ما شاطر. ديك كوكو شاطر. بس شاطر. لخمة الرخمة لخمة. الرخمة طيب احضر اللخمة. الرخمة هاي لخمة. هاي لخمة. الرخمة هاي لخمة. هاي اللخمة. يلا امسك لخمة. تعال. لخمة صحيح لخمة. لخمة شاطر. طيب شاطر. ما صوتي هذه بوب أرنب. كاب أبابا لا كان. كاكا كنغر. أحسنت. شاطر. كفك كفك. شاطر. طيب كمل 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 كمل. دبا ضبع. كاب كلب. فهد فهد. صان ما صوت الحصان؟ سو هذا ثور. صح ثور. هذا الثور. ثعلب ثعلب. صحيح صحيح. خزاء ما هذه؟ خزاء غزال. غزال. وهذه حوت. أحسنت. أسد أسد. نمر نمر. ما صوت الأسد؟ واو واو. طيب فو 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 عصفور. أحسنت. كش قرش. بقى مو شاطر. فحا فحا سلحفاة. أحسنت. شاطر بابا. شاطر أنت. سقا ما هذه؟ سقا سمكة. هذه سمكة. قطة هذه قطة. وزز قطة قطة. أحسنت. وهذا دب ما صوت الدب؟ صحيح صحيح. خروف ما في خروف خذ خروف. تحب الخروف؟ خروف ناكل خروف إن شاء الله. ما ما صحيح صحيح. طيب رفا زرافة طويلة. طويلة. زرافة طويلة. طيب ما هذا؟ أيوه هذا جمل. صحيح صحيح. ديجي ده زين ما هذه؟ ده دجاجة. بكا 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 أحسنت بابا. أحسنت. شاطر. كفك كفك. يلا كفك يسار. يسار. كفك يسار. كفك يمين. يمين. عناق كبير. شاطر.